فنقدر دابا نحيد هاد هنايا الا شفتي هاد الفوق الكارد هنايا فكي مازال كاين هاد داك البوردر ريديوس فنحيدوه. فعندي السايد بار، في السايد بار نحيدوه. فين عندي هنايا عندي الكارد ديجا داير لها الراوند بزيرو. فنشوف هنايا فين عندي داك معرفتش الميديا ربما مفيهاش ولا غير جابلي الله أنا فيها. anyway المهم ندوزو نديرو لانسكريبسيون ديالنا. فأول حاجة باش نديرو لانسكريبسيون فغادي نزيدو كسميتو غادي نزيدو لاخر الكونترولر ديالنا، حيت عندنا الموديل راه عندنا لأن الكونترولر معندناش. فغادي نزيدو الكونترولر PHP artisan كيف شفنا من قبل make دو بوان كونترولر. غنسميوه users controller. غادي تكون عندنا فيه register login و auth، يعني بلا ما نحتاجو نزيدو داك الريسورس. ولا الا بغيت نديروه بالريسورس نديروه معرفتش. anyway واخا نديروه بالريسورس. لي فونكسيون لي من شنو هادي cannot input PHP artisan make controller. فين راني انا في الفيوز سيدي حيت راني في الفيوز ملاحظتش بأنني راني في الفيوز. خصني نرجع فدابا عاد ندير PHP artisan make controller، يعني غنزيدو الكونترولر. قال الكونترولر already exist، يعني راني نزيدو من قبل. فانا نسيت قاع واش زدتو ولا مزدتوش. سميتو users controller فراه كاين يعني ما درنا فيه والو ماشي مشكل. فغادي نجي نزيد فيه واحد البابليك فانكشن نسميها ريجستر. غادي تاخد هاد الريكويست حيت غادي يجيونا دي دوني كما شفنا من قبل، يجيونا دي دوني من الفورمولير. فعندنا نعطيها الريكويست. فمن بعد شنو غادي ندير؟ غادي نزيد هنايا باش ما يعطينيش الايرور. غادي نخدم بالموديل اللي هو يوزر موديل. نجي لهنا غادي ندير يوزر ايكالا نيو يوزر غنعطيه نيم ايكالا request name. وهنايا نفس الشي غادي نجي غادي نزيد الايميل. هنايا عندي ايميل الفورمولير حتى هو سميتو ايميل. وهنايا باسورد فنشوف شنو سميتو من بعدا في الباز دو دوني حيت انا كنسى. باسورد هنايا غادي نعطيه باسورد، ولكن انا خصني نكريبتي المود باس. فغنخدم بكريبت اللي هي واحد الميثود اللي كتمكنني من انني نكريبتي المود باس. بعد غندير يوزر غندير سيف. فدابا راني زدت لوتيليزاتور اونجسترا. من بعد غادي ندير بابليك فانكشن لوجين. فونكسيون لوجين شنو غادي دير؟ غادي تريتورني لي غير الفيو اللي كاينه في يوزرز بوان لوجين. غادي تريتورني لي هادي غير الفيو، ما غادي ندير فيها والو. يعني غادي تريتورني لنا غير هاد لاباج ديال الكونيكسيون اللي هي هنايا اللي زدنا لوجين بوان بليد. وعاد غادي نزيد بابليك فانكشن سميها اوت اللي كدير الكونيكسيون. فحتى هي عندها الريكويست حيت غيجيها الايميل وغيجيها المود باس. هنايا الريكويست فشنو غادي ندير؟ غادي ندير كاينه واحد الفونكسيون اللي هي ولا كلاس اللي كتمكنني من انني نخدم
كونيكسيون اللي هي كلاس اوت، فكنزيدها الفوق كندير يوز اوت، كنقول اف اوت فيها واحد الميثود ستاتيك اللي هي attempt، يعني محاولة ديال كندير بها محاولة ديال الكونيكسيون. attempt يعني كنحاول ندير الكونيكسيون، كنعطيها الايميل، ايميل اللي جاني من الفورميلير اللي هو الريكويست ايميل، فكنعطيها الايميل وكنعطيها الباسورد، الباسورد اللي حتى هو جاني من الفورميلير اللي هي الريكويست باسورد. فين كنتيستي الا نجحت الكونيكسيون فشنو غادي ندير؟ غادي ندير لا ريديريكسيون ريتيرن ريدايركت، نصيفطوه لاباج اندكس. الز ما نجحتش الكونيكسيون غادي نريتورنيه نديرو نريتورنيه اللوجين، ولا خلي ريتورن دايركت ونديرو الروت اللي سميتو يوزرز بوان لوجين. مازال غادي نزيدو هاد الروت هذا من بعد، غادي نعطيه ويد شنو ويد فايل، يعني ميساج ديال ليرور شنو فيه ايميل و مود باس. نحيدو هادي باش تافيش لنا لاباج كاملة. هاي تان كوريكت الايميل ولا المود باس تان كوريكت. فشنو دابا بقى نزيدو هادشي في لي روت، خصني ضروري ما نزيد الروت ديالي، فغادي ندير الروت اللي هو بوست. فهنايا غادي نصيفطو لي دوني يعني يوزرز كرييت، يعني غادي نكريي واحد اليوزر، فكنقولو شنو غادي نستعمل. فشنو كنقولو غادي يستعمل، فشنو غادي يستعمل كنقولو غادي تستعمل الكونترولر اللي هو يوزرز كونترولر. غادي تخدم لي بالفونكسيون اللي هي ريجيستر، اللي هي الفونكسيون هادي اللي زدنا هنايا هاد ريجيستر هادي، نقولو غادي تخدم لي بها، وغادي نعطيه واحد السمية از نسميوه user بوان كرييت users ولا user بوان كرييت. دابا ملي زدنا هذا وسميناه غادي نزيدو ديال اللوجين اللي غادي يريتورني لنا لاباج د اللوجين، حيت هنايا ما غادي نصيفط لا لي دوني لا والو، غادي نخدم لوجين وغادي نسميه لوجين، وغادي نجي نزيد الثاني ديال الكونيكسيون اوت، غادي نعطيهش من فونكسيون اوت يوزر اوت. فونكسيون اوت هي هادي اللي زدنا هنايا، هاهي هنايا غادي نحيد هاد اس حيت سميتو يوزر لوجين. فشنو بقالي غادي نمشي للنافيغاسيون، نافيغاسيون تما فين غادي نزيد هاد لي روت اللي زدت في الكونيكسيون، غادي نعطي الروت اللي زدنا في الانسكريبسيون بعدا سميناه يوزر بوان كرييت. نفس الشي غادي نكوبي هادشي هنايا نسميه لوجين، وهنايا غنزيد واحد اخر نسميه لوج اوت باش ندير الديكونيكسيون. هذا غادي نخدم به منين بغي نتكونيكتا، فغادي نجي غنكوبي ونكولي هنايا نخليه في الكيت، وهنايا لوج اوت، هنايا الفونكسيون لوج اوت الروت لوج اوت. غادي نجي لهنايا وغادي نزيد الفونكسيون public function log out. فشنو غادي دير هاد لوج اوت؟ كاينه ميثود لا فونكسيون اللي كاينه في الكلاس اوت اللي شنو كدير فقط كتلاخر كديكونيكتي ليوتيليزاتور، وغادي نصيفطوه لاباج ديالنا اللي هي اندكس. فدابا ملي درنا هادشي غادي نجي انا لهنايا، هنايا غادي ندير اكتواليزي فغادي نحاولو نزيدو واحد ليوتيليزاتور، وهداك ليوتيليزاتور اللي غادي نزيدو وميم طون غادي نحاولو اننا منين نتكونيكطاو يعني بداك لي زانفورماسيون اللي زدناها.
دابا عندنا الاخر فيد مفيها والو، نعينو على ما يديرلنا الاكتواليزي حيت شتو هدا نعس. عينو ندير اكتواليزي. اكتواليزا، نكليكي على كونط انسكريبسيون. فعين بعدا نعاود نرجع حيت بغيت هنايا ملي تاجوتا يعني لوتيليزاتور فخصنا نافيشيو واحد الميساج ديال انه يعني راه ديال ساكسيس، فنسيتو ندير لا ريديريكسيون باش ملي نتاجوتا يعني منبقاش يعني في نفس لاباج. فغادي نرجعو لا ريديريكسيون لسلاش، هنايا كونط كريي يعني تكريا، وهنايا ساكسيس يعني داكشي راه تاجوتا، لوتيليزاتور راه تاجوتا. هنايا شنو قالك ميثود نوت allowed root collection. Oops, looks like something went wrong. هنا الريجستر public function شنو عندي هنايا users controller. شنو الايرور اللي عندي هنا method not allowed creates. فخصني بعدا نزيد حتى ديال الفورمولير، نسيتها نزيد بعدا ديال الفورمولير، فخصني نزيد لي تورتورني الفورمولير ديال لانسكريبسيون، نسميوها creates users returns view ماشي users وإنما users add. فشنو سمينا حنا الفيو تمايا؟ فين هما اليوزرز؟ users add سميناها add، فترتورني لي الفيو اللي هي اليوزر add اللي هي هادي. هنايا user add، فهنا خصني نجي نزيدها حتى هي في الرد، فغندير هنايا get، هنايا creates، هنا user login user out user logout، فما عرفت شنو درت انا كاع.